لقيت اختي مع راجلي بالسوميج في بيت النعاس ديالي، ناعسه هي وياه. اختي مع راجلي في بيت النعاس ديالي بالسوميج ديالي بحوايج ديالي، لقيتهم ناعسين. وصبرت قلت ماشي مشكل اختي، حيت الخا واحد دا الدنيا تيقولوا. ورغم ذلك قبل ما يوقع هذا المشكل هذا كنت كنكون ناعسه مع راجلي، ملي كيقرب حاشاك اخويا وحاشا الناس، ملي كيبغي يجيب plaisir ديالو كيجبد ليا سميتها. كيفاش يجبد سميتها؟ كيجبد ليا الاسم ديالها قبل ما يوقع هذا المشكل وقبل ما يوقع هذا كيجبد ليا الاسم ديالها. ودابا خويا انا يلاه خرجت من السبيطار غير ول البارح، كنتسنى فيهم يجيو عندي، حتى كنتفاجئ لقيتهم دايرين ليا وليداتي عند الجيران وهرب هو وياها. كيفاش هرب هو وياها؟ هرب هو وياها، هزو اللي بغاو، هزو داكشي على خاطرهم وهرب هو وياها، ومخلي ليا دابا جوج وليدات، وها هو الوليد الثالث هو دابا كيداد. ودابا الولاد المدرسة دابا باش غيقراو؟ ما فهمتش انا هاد الولاد باش غنقيدهم، باش غناخذ لهم الكتوبه، باش غناخذ وهاد لهم الولد الصغير كيفاش ديري له الحليب؟ دابا بقاو التخمام مشى ليا الحليب، حتى نعطي للدري مسكين يجر وما كيلقى والو. واش هاد اختك شقيقتك؟ اختي من با وامي. اشنو بغيتي تقولي لاختك؟ كنقول لها حسبي الله ونعم الوكيل، فيك ما نسمعش لا حتى قدام الله. واش راجلك كنتي عاطيه الحقوق ديالو؟ راجلي دايرة لي الحقوق ديالو، وكنصبن وكنشقى وكنطيب ومهليه فيه. ما فهمتش واش هاد الاهتمام والتهلو هو اللي خلى السيد يهرب، ما عرفتش انايا. لا حول ولا قوة الا بالله. وصدموني وضروني. كنتسنى بحال الرجالة يجيو يديو عيالاتهم من السبيطار، كي كنشوف خلاوني جيت لراسي، جاي هازه التربية لراسي، الوليدات عند الجيران مليوحين، ما مشى قيدهم، ما مشاو للمدرسة، ما والو، الوليدات مشردين. قوة التخمام والفقصه، دابا الحليب مشى ليا. واخا كي غيديروا الناس يتعاونوا معاك؟ غنخلي النمرة ديالي اخويا يونس يعاونوني. تشوف وزادني بالصدمة، مخليت الكرا السيد زعما كاين زعما حيت هو ويا ما يمكنش انا ندخل ما بين الرجالة، مخلي لي شهرين ديال الكرا. جا مول الدار كيدق عليا قال لي دابا راه 3 شهور دابا ولا خوي ليا، وفين غنمشي وانا نفيسة، وفين غندي هاد الوليدات هادو؟ راك شتيهم كي دايرين يا يونس خويا. لا حول ولا قوة. شتيهم كي دايرين، ماشي ديال التشرد ولا ديال هادي، ما نسمحش ليهم، دمروني وشنو نفسيا. تطلبي من الناس؟ نتمنى منهم ما يعاونوني، وغير باش ناخذ الحليب للدريه وباش ناخذ لوليداتي كي غيديروا التواصل معاك؟ الشكاره والادوات. النمرة ديالي 07 15 95.